خلينا نمشي بسرعة. ما بدك تحكي مع اخوك؟ ما في ضرورة، يلا. نورس. اطمن، ما راح اجيب سيرة لحدا. وانا اساسا ما انتحرت ولا حاولت، واللي صار حادث ممكن يصير، مع انه بتوقع كنت بتتمنى لو اني متت. انا خبرت ماما. شكرا، منيح انه صار عندها علم. قال اذا بدك شيء. مو قدران تطلع فيني؟ المشكلة اني ملزق فيكم، ما بتحسنوا غير اني اكون واحد من هاي العيلة. شو بدك تعمل؟ ما فيك تختار عيلتك. حبيتني او لا انا مقدر لك، اخوك الوحيد. انت بتعرف اكثر واحد انه ما كان خيار بالنسبة لي، ولو كان خيار كان حقك تحتقرني لهي الدرجة. هي انا ولدت هيك، وليكني شوفت عينك حاولت انتحر لحتى اخفف عليكم هاي المصيبة. هلا قلت انه كان حادث؟ بعد عني، هلا بيعرفوا اني اخوك.